إنها قصة تتسابق مع الوقت. إحنا هنفتح أول يوم في المسلم. تدور في مكان واحد حيث الناس يغنون الحياة. فين الناس؟ قدامك شهر واحد، يا تبتدي تدفع في القرض يا مهرجان. إيه اللي أنت عايز ترجعه تاني؟ هنا الحلم هو البداية والموسيقى بلا نهاية. إحنا محتاجين شطة. هل بإمكان حلم شاب إحياء أجواء سبقتها الأيام؟ أنا كنت بنام أحلم بالمهرجان. هيفا وهبي بالنسبة لي يعني الإيميل عشان فيه مهرجان اسمه بحر النجوم. سنارة سنارة مين رح ينهار؟ وقف، أنا مش عم بدفع لك مصاري، بدي موعد معه هلا بليز. وائل كفوري بدي أعرف شو مبكيكي من نزاع. إحنا جايين لك أنا وإخويا علشان منحضر لمهرجان بحر النجوم. كارول سماحة كأنك يعني بابا فاكر الحال. خليني اشوف مع مدير اعمالي، انا اشوف اذا بقدر كم فتره بس بشكل. احمد الشريف انا يا حبيبي انا. اسمعني، اول حاجه انت قلقتني برشا برشا الليله. رويدة المحروقي ما هو دم انك تهواني. بحر النجوم ما عندي خبر منه. بطوله كريم محمود عبد العزيز، بريجيت ياغي، بالاشتراك مع لطفي لبيب، سعيد صالح. فرغ العيون، فرغ الأنفان، امشي. إنه بحر الحب والأحلام يجمعهم حلم شاب. أكبر فيلم استعراضي غنائي على الشاشة الكبيرة، بحر النجوم. قريباً في صالات السينما.